إيه. ايش تشتغل انت؟ والله عتال. تشتغل بالعتاله. إيه. وضعك المعيشي شلونه؟ والله يا أخي إذا اشتغلنا الصراحة فوق الكل. والله إذا اشتغلنا ترى نشلي، ما اشتغلنا ترى نمشي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك خان؟ والله الحمد لله رب العالمين. الاسم الكريم؟ علي أحمد هام. علي احمد دهام. دهام، حياك الله. حياك. عمي جيناك قبل احنا وشفنا وضعك. تمام. إيه. ايش تشتغل انت؟ والله عتال. تشتغل بالعتاله. إيه. وضعك المعيشي شلونه؟ والله يا أخي إذا اشتغلنا الصراحة فوق الكل. والله إذا اشتغلنا ترى نشلي، ما اشتغلنا ترى نمشي. ما عندك ارض، ما عندك شيء؟ مشان أكون لك صريح، والله الأرض زراعي عري. ايوه. الذي تعرف ايش تطلب منه يعني. مزبوط صح. الله المستعان. ايوه، احنا اسم برنامجنا اذا خليت خربت. اسالك اسئلة واذا جاوبت معانا راح اربعك، تمام؟ okay. عندك كم ولد؟ 5 ولاد. 5 ولاد. هذول ولادك؟ تعال ليش قرب. وبنيتين. اشتريت لهم؟ عبد الله تقبل قدوة. تمام، ما مشكلة. اشتريت لهم لباس للعيد؟ والله على كتوفنا، يعني على شكرنا بهالعتالات بهالاموال هاي. سمعت اني انكم متدينين لباس العيد دي. صح والله كلامك صحيح يا اخو. وماخذينهن ب 400,000؟ مضبوط. تمام. شو اسمك انت؟ عبد الله. عبد الله، قرب لي. اشتريت لباس عيد؟ ايه. ها؟ ايه. ايش قد حق لباسك انت؟ ما اعرف. ما تعرف؟ شو اسم الجريه هاي؟ اسير. ارسيم؟ صح، انت ربحت معي 100,000. هاي 100,000 لك انت، تمام؟ وانت شو اسمك؟ تعال قرب. محمود. ايوه محمود. العلي. راس العين وين تصير؟ قرب علي. شمال. ايش؟ جحش. لا. لا هذا غشيم. ما اعرف. تمام صح، زاد انت ربحت معاي هاي 100,000. هاي مشان شنو؟ مشان العيد. الله يسلمك. وانت شو اسمك؟ احمد، قرب لي جاي. يلا. تعالوا قولين. قرب قرب لي جاي، لي جاي. قرب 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 على الكاميرا. كلمة. شو اسمك؟ احمد. انت اسمك على اسمي. اللهم صل على سيدنا محمد. تدرس؟ لا. ما تدرس، ولدك ما يدرسون خلاص؟ لا بالله. ولا واحد. ولا واحد. ليش؟ بسبب الظروف هسه شوف. الظروف الصعبة. الله المستعان. وما ترحم الجد وبطل. الرسول تعرف شو اسمه؟ محمد. صح. رحت معاي انت زاد 100,000. لسه بي 2 هو. لسه بيع. عبد الله. عبد الله ومنو؟ عبد الله وخواته. هذا انا زاد 200,000. هذا 200,000 ليهم، تمام؟ هذا للولاد. حبابة اريد منك تقولي لي مثل. والله يا يابا لك الله ما ضل بي كل عقل. صار لي اليوم فوق ال 16 يوم هذه قعدت. ايوه. مرضانه؟ اي والله. شنو مرضك؟ والله راسي وهل تضايق مضايقه وبس مبتدئة. ايوه. اريدك تقولي لي مثل شعبي، مثل قديم. ايه ابو علوة قديم بدور اهلي. ايه. بدور شيخ بدران. أو كانت غنم وباعر وبقر وحاله فوق الحد. كان الوضع زين اول. اي والله. اريدك تقولي لي مثل. مثلا اذا خليت خربت. اي خربت والله. والله عجل السنة والله خربانة الدنيا. والله السنة سنة خير. رغيف الخبز هسه يجيبون 7 رغيفات ب 2500 يبيعونها. بس السنة سنة خير. إيه؟ ما شاء الله على هالمطر. ان شاء الله هالمطر هذا بالله فتح العالم. العدها فتحها والما عدها زاد تناوش من الله شوي. الحمد لله. الله يجزاه الحمد. هذا ايش قد؟ هذا 2. صح. هاي 100,000 للحبابه. الله يعطيك العافية. تمام؟ إيه. يلا بدك شيء؟ ولا عبد الله. بدك شيء؟ ها؟ تريدين شيء؟ عبد الله ما جاء تخسر. عبد الله انطيته، هاي انطيته لابوه. ايه. ايه. يعطيك تريدين شيء انت؟ لازم شيء؟ والله هاني احسب من غير شر عاد حيش قلوبكم. اني ما ظل لي احد انقرت عن هالوليد، الاخو والابو والام والاخت كلهم راحوا جوا القاع. الله يرحمه. الله يرحمه موتى. تاخذين ادوية شيء؟ ها؟ تاخذين ادوية؟ اي والله. شنو ادويتك؟ والله يجيبوا لي من هالدويه من كل شيء، حب ضغط وحب مدري شنو، حب هذا إيه، هذا ان البارحة جابوهن، إيه هذا ما نفعني بشيء. مشان شنو هذا؟ ما اعرف من شنو كلها. ايش تاخذ هي ادوية؟ والله تاخذ حب، تعرف ولا الحبوب عندي. حب مدري شو معده. خلاص مو مشكلة، مو مشكلة، مو مشكلة، هاي هسه نحكي بيها بعدين. نرجع لعند عمي علي. الرسول عليه الصلاة والسلام شو اسمه؟ محمد عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. هاي انت ربحت معانا هاي 400,000. جزاكم تمام. الله خير، الله يوفقكم ورحمة الله على والديكم. الله يسلمك. يطول عماركم. الله يسلمك يا خالتي. ويوفقكم. ايش يلزمك؟ والله يعني والله يلزمني شيء كثير مو قليل. يعني مثلا اذا فتحت مشروع، مثل شنو تقدر تفتح مشروع؟ يعني تعرف انت والله كل انسان منا يقدر على اللي يقدر عليه. يعني مثلا تقدر تفتح دكان صغير، نور عند الدكان. انه يقدر يعني تقدر تديره؟ والله صعب. صعب. لانه بده. لا انت اشكارك ببده، ما لك علاقة ببده، بس انه بتقدر يعني. والله نتامل من الله، نقول ان شاء الله انه نغير مهنة هالعتاله كلها ببعضها. ايش تشتغل؟ شنو عتالتك تشتغل بيها؟ والله حنطة وشعير مواد علفيه وشمنته وغيره وغيره، يعني اي شغله تجيني بدي اشتغل مشان اعيش الولد. الله يجزاك الخير وولادك هذولا، وان شاء الله راح ننشر هاي الحلقة، وان شاء الله اهل الخير ما راح يقصرون، الله يوفقكم. وراح ان شاء الله حدا يجي يتبنى حالتكم وان شاء الله يساعدكم بل يقدر عليه. وهذا احنا هاي اللي نقدر عليه، اكثر من هيك والله ما قدرنا، لو نقدر على الاكثر كنا سوينا. يعطاكم العافية. جزاكم الله خير ورحمة الله على والديكم، كرس الله من مثالكم. هاي ربحتم معانا مليون، وتقدرون توفون ال 400,000، واذا ناقصكم النوب شيء تقدرون تشترونه، وان شاء الله لين رجع عليك مرة ثانية. الله يرضى عليك. الله يوفقكم وجزاكم الله خير. الله يسلمك. ورحمة الله على والديكم. الله يسلمك. ويعطيكم الدين والايمان. الله يسلمك حبابة. لسه لازم شيء انت حبابة؟ لا باس أحسن. والله انا ما اقدر على كل شيء، ما حتى لا اعرفه ما اعرفه والله. عليش؟ الله مضيع عقلي. لا بيش البركة، انت بركتنا انتم يا اخي. الله يرضى عليك ويعطيك الدين والايمان. ما عندش غير علي؟ ها؟ ما عندش غير علي؟ اليد اللي وقفتكم ذاك الحال. ايه، وقاعدة بس انت عند علي. قاعدة عند علي. يعني قاعدة. الله يجزاه الخير. الله يرضى عليك. ايش ما يسوي ليش مو مسوي شيء؟ ما عنده شيء يسوي. لا بالله ما عنده. ان شاء الله راح يصير عنده ان شاء الله. الله يتمنى لك ويعطيك الدين. احنا ما نسوي شيء لامهاتنا، ايش ما سوينا؟ والله لو ما تعوض يعني. لا والله ما تعوض. اي ما غير والله. الله يرحم ويشفي ويعفي. اللهم امين. بس الام تعبت وهلكت وربت وعيشت. هلا الحين شلونك على امك؟ اني؟ ايه والله اني امي ما بدلها بالدنيا كلها. اي عدل. بس لا تغلون الحرمة على ما معقولة ما نغليها؟ ما اعرف. ها؟ ما اعرف. ها؟ كثير من الشباب يغلون الحرمة على. معقولة؟ ايه. شو تقولين بي يعني؟ بشوف عيون انت الله ما بيننا وبين. يعني شو تقولين؟ ايش اقول؟ والله بين عيلتنا هيك تقول ان شاء الله انك زين عليها. الحمد لله. نجزا وجه الحق. هسه احنا بدنا نروح وان شاء الله راح نرجع عليكم مرة ثانية. تمام الله يعطيك الدين والايمان ويطول يسلمك. اعماركم ويخليكم ويوفقكم ويعطيكم. طول المهل. هذنا المصاري مو شيء يعني. هذا مبلغ صغير. ايه. ان شاء الله نقدر نامن مبلغ اكبر من هيك، نقدر نفتح لكم مشروع تعيشون منه على طول. اي والله يعني. تمام. والله الايام الصلاة على النبي بجيبتكم لهالجهات والله كيفوا، ولا والله قبل ما بيكون شيء. الحمد لله. جزا وجه الحمد، والله الحمد لله. يعطيكم الدين والإيمان. الله يسلمك يا حباب. يلا السلام عليكم. عليكم إحنا نريد نروح. السلام والله يوفقكم. يلا السلام عليكم.